الأهلي يكلف أحد شركات التسويق الكبرى التي تعمل في الدوري السعودي بتسويق أشرف داري هناك على أمل التخلص من اللاعب المغربي في يناير القادم لضم مهاجم أو مدافع أجنبي بمستوى أفضل، واتجاه لتكرار الأمر مع جراديشار الذي لم يقدم مستوى مقنع حتى الآن مع الفريق. الأشعة تؤكد أن إصابة أشرف داري شد بسيط ولن تمنعه من الاستمرار في معسكر منتخب بلاده. كريم فؤاد يطمئن النادي الأهلي على إصابته في المنتخب الثاني ويؤكد أن ما يشعر به هو إجهاد فقط ولا يدعو للقلق. ياسين مرعي يتخلص من الإصابة وفحص طبي جديد اليوم للاعب قبل أن يشارك في التدريبات الجماعية للإطمئنان على سلامته. محمد شكري يتخلص بشكل كبير من إصابته وفحص طبي اليوم يحدد موعد عودته للمشاركة في التدريبات الجماعية للفريق مجددا. الأهلي يعود للتدريب في الساعة 6 مساء اليوم، ووليد صلاح الدين يخطط للحديث مع اللاعبين عن ضرورة الابتعاد تماما عن السهر والدلع الفترة القادمة والتركيز فقط في كرة القدم لمصالحة جماهيرهم. عماد النحاس يخطط لعقد جلسة مع أحمد عبد القادر لدعم اللاعب معنويا وتحفيزه على منافسة زملائه على المشاركة في التدريبات وفتح صفحة جديدة مع النادي على أمل أن يثبت وجوده ويكون له مكان الفترة القادمة. أشرف بن شرقي يعود للقاهرة للانتظام في تدريبات النادي الأهلي الجماعية مساء اليوم. الكابتن محمود الخطيب يخطط للظهور في مران الفريق اليوم بعد عودته من الساحل الشمالي لدعم الجهاز الفني الجديد والاطمئنان على بعض الأمور وعقد جلسة معهم. عماد النحاس يناقش مع عادل مصطفى وبقية جهازه المعاون إمكانية إقامة مباراة ودية للفريق في التوقف الدولي الحالي. عماد النحاس يخطط لتجهيز إمام عاشور في فترة التوقف الدولي الحالي للاعتماد على اللاعب تدريجيا في المباريات وتجهيزه لمواجهة نادي الزمالك في قمة الدوري. عماد النحاس يستقر على تصعيد مجموعة من الناشئين لتعويض غياب اللاعبين الدوليين عن مران الفريق خلال الأيام القادمة. الأهلي ينفي كل ما يثار حول وجود تفكير لدى وليد صلاح الدين في إلغاء عقوبة خصم 20% من رواتب اللاعبين بعد الخسارة من بيراميدز لبدء علاقته مع اللاعبين بشكل جيد. بعض الأصوات في النادي الأهلي تتوقع صعوبة تقبل أي مدير فني جديد تواجد عماد النحاس معه في الجهاز المعاون بعدما قاد الفريق بعد رحيل كولر وحقق نجاح كبير، وقاد الفريق بعد رحيل ريبيرو أيضا، وهو ما قد يوحي لأي مدير فني جديد أن تواجد النحاس خطر على مستقبله. الأهلي يدرس جديا ضم إبراهيم محمد ظهير أيمن أسمنت أسيوط بعدما رشحه أحد نجوم النادي السابقين مؤخرا وتمت متابعته من لجنة السكاوتنج ووصلت عنه تقارير إيجابية. إمام عاشور يؤكد لبعض المقربين أن تعاقده مع شركة تسويق يعمل بها آدم وطني وكيل اللاعبين لا يعني أنه لن يجدد للأهلي وسيرحل عن الفريق، بل هي مجرد خطوة طبيعية وليس لها أي علاقة بمسألة تجديد عقده مع النادي الأهلي. الأهلي يدرس جديا منح المدرب الجديد فرصة لمتابعة الفريق في بعض المباريات في الدوري قبل توليه المهمة بشكل رسمي، وذلك حال فشل الاتفاق معه قبل انتهاء فترة التوقف الدولي الحالي، خصوصا أنه سيكون من الصعب جدا أن يأتي ويتولى المهمة مباشرة في ظل ضغط المباريات وعدم معرفته الجيدة باللاعبين. المدرب السويسري فيشر يدخل بقوة قائمة الترشيحات في النادي الأهلي في ظل قناعة أكثر من صوت في لجنة التخطيط بالمدرب. المدرب البرتغالي سيرجيو كونسيسو مدرب نانت الفرنسي يفضل انتظار عرض أوروبي ويتحفظ على العمل في الأهلي حاليا بعد استطلاع رأيه من قبل لجنة السكاوتنج بالنادي. سيد عبد الحفيظ ونجوم الأهلي السابقين يهنئون وليد صلاح الدين بتعيينه مديرا للكرة بالنادي الأهلي، وينصحوه بالتعامل بحدة شديدة مع أول خروج عن النص من أي لاعب لكي تهابوا اللاعبين مثلما فعل محمد رمضان مع كهربا والذي تم ترحيله من الإمارات وتغريمه 1,000,000 جنيه. محمد يوسف المدير الرياضي للنادي يخطط مع وليد صلاح مدير الكرة الجديد إجراء بعض التعديلات على لائحة الفريق وخصوصا لائحة العقوبات حال التعثر في أكثر من مباراة على التوالي، وكذلك استخدام وسائل التواصل الاجتماعي دون إذن لإجبار اللاعبين على التفكير جيدا قبل كتابة أو نشر أي شيء. حسام غالي يستقر على عدم خوض انتخابات النادي الأهلي من جديد في هذه الفترة لعدم وجود دور واضح له في مجلس الكابتن محمود الخطيب وهو ما تسبب في خلافه مع البعض. الحساب الرسمي للمنتخب الوطني يدعم تريزيجيه ويمنحه دفعة معنوية قبل مواجهة أثيوبيا بنشر أرقامه في التصفيات ومساهمته في 6 أهداف في 6 مباريات. حمزة علاء لاعب الأهلي يفشل في استخراج تصريح العمل في البرتغال ويواجه شبح الابتعاد عن الملاعب لشهر يناير القادم. هاني بوريدة ينتقد بشدة عصام الحضري والصقر أحمد حسن بسبب الأزمة التي افتعلها الثنائي مع أحمد شوبير بشأن حسام حسن، وهو ما قد يشتت ذهن الجهاز الفني للمنتخب الأول قبل مواجهة أثيوبيا. حالة تفاؤل كبيرة تسيطر على لاعبي المنتخب الوطني قبل مواجهة أثيوبيا في تصفيات كأس العالم. نادي الزمالك يرفض الاستسلام في مسألة تجديد عقد محمد السيد لاعبه الشاب ويحاول مجددا مع اللاعب على أمل التجديد له وإغلاق مسألة الرحيل. نادي الزمالك يروج لاعتذار سيف الجزيري لفريرا بشكل رسمي رغم عدم حدوث ذلك حتى الآن في محاولة لتبييض وجه المدرب البلجيكي الذي قام اللاعب بسبه. إكرام الشحات نجم الأهلي السابق ينفي وجود أي نية لديه للترشح في الانتخابات القادمة للنادي الأهلي.